تديش الموت روح عيدوا الدار هذيك. روح عيدوا الدار هذيك، الدار هذيك يهبلهم عليها، يسبهم على جالها. جا نور الدين. هذا نور الدين سعيد قال لك غدا يجي الوالي، انا دار inauguration تاع la stèle تاع الشهداء. راني نهضر، راني فيهم، راهم يخدموا sans pitié. هذا ما خرجنا من القفار، انا بدينا نشوفوا شوية الضوء. يقول.